Alhamdoulilah, on a eu le titre, on a eu le doublé. C'était un honneur cette saison pour le club, pour le ACB. Alhamdoulilah, نزيدو نكملو هكذا. البيت من 20 البيت 23 25 رانا في النهائي. هذا بحد ذاته انجاز كبير. عندنا موعد السنه القادمه ان شاء الله بطوله وكاس افريقيا للانديه ان شاء الله.